The clinical considerations هي هم نفس المعلومات اللي بالباراجرافز اللي فوقها، إنه ال treatment with dental implants هي very effective especially for many cases to substitute the use of fixed appliances for example, or at least providing aesthetic and function for the patients who are not ready to receive the conventional prosthodontic treatment. Infections leading to the loss of bone and exposure of implant surface to microorganisms sure can occur. These infections, similar to those occur within the periodontitis infection and the natural teeth. طبعا the frequency of peri-implantitis ممكن تكون very low or very high. هذا ال wide range of frequency could be due to the differences in the defining or diagnosis of the peri-implantitis. The basic differences begin between the natural tooth and the implant surface, the presence of the PDL while it is not present around the implant, and in addition to that, this type of tissue, which is the PDL, represents a natural border of protection to the tooth. طيب the probing gingiva and the peri-implant mucosa. احنا بما انه نقول انه الامبلانت هي محاطة بنسيج اضعف وما عندها البي دي ال، فحنتوقع انه البروبينج مالتنا لازم يكون بصورة الطف واخف من ناحية الفورس، عمود نسوي penetration اكثر، لانه احنا بهالحالة عندها parallel attachment of fibers، فنتوقع اساسا انه الدبث اللي حنلقاه بالإمبلانت حيكون أعمق من الدبث around the natural teeth. وهاي من المعلومات اللي كانت كل شوية تتكرر بالوزاري، إنه الناتشرال probing depth المفروض مال الناتشرال توث من 0.5 السلكس إلى حد ممكن يوصل 2.5-3 مليم، بينما الناتشرال probing depth around the implant أو النورمال probing depth around the implant من 3 إلى 4 مليم. هاي كلش تنتبهوا لها، ولازم الفورس مالتكم بالإمبلانت تكون كلش أقل لأنه المنطقة هي أساسا صناعية. الراديوغرافيك اكزامينيشن بالإمبلانت كل ما تحصل ديتيلز أفضل يكون أحسن، كل ما تكون دقة الصورة أعلى هذا الشي يكون أفضل حتى تعرف الكواليتي مال البون. وإذا حتى كان عندنا فيلير قبل، يعني إحنا حطينا الإمبلانت نشوف الكوزز مالته، أيضا نشوف شنو الكوزز وين الخلل اللي صار. So the proper clinical examination should precede the radiographic examination with little possible dose of radiation. طبعا الدوز of radiation هسه بالأجهزة الحديثة هي أغلبيتها صارت ديجيتال، هي أكيد أقل هواية من الراديوغراف سابقا. And any failure to diagnose or treat any pathological condition could lead around the remaining natural teeth can affect the result of the implant therapy. فيقول لك من أول خطوة الحين لازم نسويها من نحاول patient على implant، إحنا نقضي على البيريودونتايتس اللي يكون موجود عنده بالأورال كافيتي. وحتى إذا كان البيشنت edentulous ومثلا عنده باقيت له كم ريتيند روت، هاي الريتيند روتس نفسهم هم سورس اوف انفكشن، بيهم بكتيريا، وفي بعض الأحيان نلجأ إنه ننطي لوكال وسيستميك أنتي ميكروبيال أو أنتي بايوتيك دراكس عمود نتخلص من البكتيريا قد تكون بعدها موجودة associated with the retained roots. الباراليزم اللي ممكن يستخدم حتى نشوف الهوريزونتال دايمنشن ايضا مال الامبلانت. الامبلانت احنا مو بس نفكر بيها بالفيرتيكال دايمنشن، الهوريزونتال دايمنشن هم، يعني العرض مال الرج مالتك يتحمل لو حتطلع الامبلانتايه، لو حيكون كلش قليل البون اللي سراوندينج ات، يعني احنا لازم نفكر من كل الجهات، مو بس نفكر احنا طخينا الماكسيلاري ساينس لو بعدنا، لازم تفكر ايضا ايش قد عندك ثيكنس مال بون. So one of the best ways is to carry a cross-sectional tomography because the conventional طبعا CBCT وفر لنا فشي كلش حلو، قام يشوفنا كل أبعاد البون، وقام يشوفنا إذا أكو vital structures قريبة، ووفر لنا يعني هواية معلومات واختصر هواية sections على البيشنت. يجي على البيولوجيكال ويث. البيولوجيكال ويث ناقشناه سابقا بإحدى المحاضرات وجبناه حتى بوحدة من الكويزات. البيولوجيكال ويث يا جماعة كلش مهم، لأنه قلنا هو عبارة عن يونت متكاملة من الإبيثيليا ومن الكونكتيف تيشو دا يحملك البون. من تعبر عليه البون حيكون بحالة defense وinflammatory process مهمة. So the biological width denotes يعني خلينا نقول contains أو defines the dimensions of the periodontal and the peri-implant soft tissues such as the gingival sulcus, the junctional epithelium and the supracrystal connective tissues.
supracrustal، يعني إحنا هذول كلهم هاي الكومبارتمنت أو اليونت كلهم ما فوق البون حتى يحموا. Numerous studies shown that the bone resorption around the implant neck does not start until the implant is uncovered or exposed. اكو دراسات تقول لك انه هي الامبلانت حتميا حيصير عندنا نقصان بالبون سنوي، واكو دراسات تقول لك هذا النقصان بالبون يصير من يصير اكسبوجر بالنك مال الامبلانت. This invariably leads to bacterial contamination. احنا من نوصل مرحلة صار اكسبوجر بالامبلانت للاورال كافيتي معناها نحن خلاص صرنا معرضين للبكتيريا والبلاك بسرعة اكبر، وكل ما اكو عندك جابس بين الامبلانت وبين البون معناها احنا معرضين للبكتيريا الانفكشن بصورة اعلى. Bone remodeling will progress until the biological width has been created and stabilized. البون دائما يحاول يحمي نفسه، فيسعى قدر الإمكان أنه يكون غير متجاوز عليه، فيكون هذا الموضوع من خلال الحفاظ على البيولوجيكال width اللي هو قلنا متكون من باند من connective tissue والابيثيليوم اللي هم اثنيناتهم supracrustal. This width progress not only apically along the vertical axis but according to studies conducted by Tarnow et al. There is also horizontal component. هاي شنو معناها؟ احنا مو قلنا قبل شوي ما تفكر بس vertically horizontally. إذا احنا مضطرين انه نزرع بمنطقة هي مو ادنتشس عندك natural tooth، ايش قد تترك مساحة لازم عن الروت مال هذا الادجيسنت توث؟ اقل شي 1 إلى 1.5 مليم، يعني ما يصير نزق الامبلانت بصف الروت الناتشورال. واذا عندك 2 امبلانتس ايش قد تترك بيناتهم؟ تترك 3 مليمات، يعني حطيت وحدة لنفرض replacing اللور 5، تحسب 3 مليمات لازم من الدياميتر مال الامبلانت هاي الجديدة، تحسب 3 عن الدياميتر مال الامبلانت الأخرى، حتى يصير كل وحدة ماخذة مساحتها الخاصة 1.5 ب1.5، ما يصيرون قريبات على الثانية أبدا. فهذه المسألة لازم كلش تنتبهوا حتى لا تغلطون بيها بالMCQs. اوكي، اذا الفرق المسافه بين امبلانت وناتشورال توث 1 إلى 1.5، بين امبلانت وامبلانت ايش قد المسافه تحطهم البعد بيناتهم؟ 3 ملي. زين، response to plaque accumulation. من تسمع تعريف Peri-Implantitis mucositis كأنه يشبه الجنجيفايتس، يعني ما نزلنا على البون والمنطقة الأبيكال، احنا بعدنا بالسوفت تشو اللي surrounding the implant اللي فوق. وإذا قلنا Peri-Implantitis يعني الانفكشن نزلت لي جوا على البون، يعني مثل الجنجيفايتس والبيريدنتايتس. فالبري امبلانت ميوكوسايتس معناها the peri-implant mucosa seems less affected than the normal gingiva in response to plaque associated lesions. بالحقيقة هو كتعريف إلها هي عبارة عن infection of the mucosa surrounding the implant. Peri-implantitis means an infection surrounding the bone tissue. طبعا Peri-implantitis هو أخطر لأنه إحنا معاه نهدد مسألة الأوسيو انتجريشن. الريسك فاكتورز اللي تعرضنا لاحتمال أكثر إنه نتعرض للبري-implantitis أو حتى بدايتها Peri-implant mucositis. Risk factors include smoking, tobacco use, poorly controlled systemic conditions أكيد مثل ال DM diabetes، الأوستيوبوروسيس، أو post irradiated jaws. مثلا شخص كان محتاج علاج إشعاعي وخاصة منطقة الهيد and neck area، يكون الجو بون جدا sensitive للموضوع، فممكن تتوقع أن تكون weak البونز أو يصير معرضة للنكروسيس أكثر أو يعني هي عموما يصير البون كواليتي أقل. history of periodontitis and non-compliance to treatment. non-compliance يعني إنه أنت تعالج من periodontitis بس البيشنت مو motivated ومو cooperative وياك، فنتوقع إنه ممكن أكون reservoir of bacteria بالتشوز مالته. poor oral hygiene، parafunctional habits يعني فد excessive occlusal loading مثل البروكسيزم. iatrogenic factors إنه إحنا كoperator ارتكبناها مثل lack of primary stability. primary stability معناها الستابيلتي تحصلها بالإمبلانت بالبون بوقت البروسيجر، يعني أنت من تريد تحط الإمبلانت بالبون شو وقت أنت تتأكد ضبيت الإمبلانت بالبون وصارت ستيبل، هاي يسموها primary stability. السكندري هي بعدين. زين، البريماتشور لودينج during the healing period، احنا نحط مادة هي مصنعة اساسا بالجوبون، من حنحط عليها ضغط اوكلوجال فورس حتى لو هاي الاوكلوجال فورس طبيعية بس بريماتشور يعني قبل ما يصير الهيلينج التمام احنا معرضين لخطر انه نفقدها. فاذا حتشوفون انه الريسك فاكتورز ترى هي اغلبيتها
نفس الريسك فاكتورز اللي يتعرض لها حتى الإنسان بالبيريدونتايتس: السموكينج، السيستميك كونديشن، باد اورال هايجين، النون كومبلاينس والنون كوبراتيف، بارا فانكشنال هابس. البروكسيزم حتى على الناتشورال تيث يسوي ديستركشن للعين. البروكسيزم ممكن يسوي جنجيفال ريسيشن هم يعني. والإيتروجينيك فاكتورز هي الفاكتورز الأخطاء اللي ممكن أن يرتكبها الدنتست نفسه. additional factors ممكن تكون بالديزاين أساسا، سواء مال الابلاينس أو الامبلانت تايب بحد ذاتها. الامبلانت ديزاين طبعا هذا الشيء هواية شركات تنزل ديزاينات مختلفة أو سيرفس ستراكشر معالجة للسيرفس مال الامبلانت حتى يحسنون من الستابيليتي مال الامبلانت. prosthetic connection أو mechanical failure أو cement contamination، هاي كلها خلال الشغل مال الدنتست نفسه. أو surgical errors، وقلنا طبعا كلش مهم بالsurgical errors نحن البون نحافظ عليه وما نخليه عرضة للنكروسيس due to overheating. Failure sometimes happens in the implant therapy, could occur due to complications that could take place early following the installation of the implant or later when the implant is supported. Reconstruction has been in function for various periods of time. مختصر هالحكي كله انه الفيلير مال الامبلانت يا اما يكون يسموه early failure بالبدايات، وممكن حتى during the insertion of the implant، او late failure يعني بعدين due to other factors، ممكن حتى من ضمنها الconstruction مال البروستاتيك بارت نفسه. ال early implant failure result of events that prevent osseointegration from occurring early، يعني ما صار ال attachment وال stability والretention الأولية الأساسية. أهم الفاكتورز إلها شنو؟ improper preparation of the recipient site which results in undue hard tissue damage such as necrosis of the bone. يعني إحنا من البداية أساساً ومدى يصير عندي نجاح أو stability بالعملية. أول شيء السيرجيكال سايت مالتي recipient صار عندي خلل بيه. Bacterial contamination و extensive inflammation of the wound that could delay the healing of the soft and hard tissues. أي عملية بالدنيا إذا صار عندنا contamination و infection بيها أكيد حيصير delayed healing. Improper mechanical stability of the implant following its insertion، يعني من البداية أساسا ما قعدت الإمبلانت بالبون بصورة صحيحة. أو premature، سوينا هاي الأمور كلها ولكن استعجلنا وسوينا premature loading of the implant. هذول كلهم الفاكتورز وين؟ بالايرلي امبلانت فيلير. الايرلي شو وقت؟ يا اما انت بالسيرجيكال بروسيجر سويت خلل، او صار عندك التهاب بالمنطقه مال الجرح، او صار عندي instability after insertion، او premature loading. زين. late failure occurs in situations during which the osseointegration of previously stable and properly functional implant is lost. لاحظ ايش قلنا بالايرلي؟ انا ما حصل، ترى بعدني ما محصل اوسيو انتجريشن. بالليت فيلير لا، انا صار عندي فيلير ان previously stable اوسيو انتجريتد functional implant. يعني هي كانت شغاله وكانت اوسيو انتجريتد وفانكشنال بس صار بيها فيلير بعدين. شنو الاخطاء او الاشياء اللي ممكن تؤدي الى هالموضوع هذا؟ often the result of يا اما excessive loading او infection. يعني هو مفروض الجراح إذا بالبداية أنا حطيت الإمبلانت مضبوط وصار عندي primary retention وستابيليتي خلاص وصار بها أوسيو انتجريشن، شنو اللي حيفشلها للإمبلانت؟ يا أما التهابات متكررة ديو مثلا to poor oral hygiene، وإحنا قلنا إنه هذه الإمبلانت هي سطح مصنع وما عندها البي دي ال، فإذا اندفاعاتها أقل للإنفكشن. أو إنه أكو excessive loading، يعني لو ميكانيكال صار عندي الخلل overloading، لو microbial cause سبب لك الانفكشن وصار بيها failure. excessive loading the forces applied to the restoration applied on the implant at least in part transferred to the bone. بما انه ما عندي PDL فشي يصير لود رأسا حينزل لك على البون. زين. factors such as the occlusal force could be related to the size of the implant, the surface structure أو feature and the quality of the bone نفسه. يعني احنا ممكن البون نفسه هو مدى يتحمل الكواليتي مالته، لاحظ مو الكوانتيتي، الكواليتي مثلا بأوستيوبروسيس، او السيرفس او السايز مال الامبلانت نفسه. احنا قلنا السايز والسيرفس وهاي الامور كلها هسه الشركات المصنعه قامت تقدم لنا هوايه حلول حتى يقللون من المشاكل والمخاطر هذا، وحتى هم يكبرون السيرفس اري بحيث اللود مال الفورسز يتوزع. نجي على الانفكشن الخطر الثاني. The host response to the biofilm formation on the implant includes a series of inflammatory reactions
which initially can occur in the soft tissues but subsequently progress leading to the loss of the supporting bone. احنا دائما نحكي انه من يصير عندنا loss of bone هذا شيء irreversible سواء هو كان بالناتشرال ولا بالimplant. The tissue destruction in the bone compartment starts in the margin of the implant and crater like يعني مثل الخندق يصير bone defect develop and can be visible in the radiograph. ترى نفس فكرة البيريدنتايتس مو يبدأ بالمارجن يبدأ لي فوق وينزل بعدين إلى يصير عندك radiolucency surrounding the root in all surface or maybe in one surface إنها مين نفس الفقرة. طيب هاي مهم الموضوع دائما نركز عليه. الكلينيكال features of Peri-Implantitis شنو؟ بالراديوغراف evidence of vertical destruction of the crustal bone, formation of peri-implant pocket in association with the radiographic bone loss, bleeding after gentle probing, sometimes associated with pus, mucosal swelling and redness. But there is no pain typically لأنه في أغلب الأحيان إحنا ما عندنا أساساً لا الفاسكوليتشر ولا النيرف اندنجز الموجودة بالناتشرال توث. فهذول الخمسة جدا مهمات. يعني شلون الإمبلانت أنت خلاص تشوفها كلينيكالي هي فشلت. راديولوسنسي Peri-implant pockets عميق bleeding on probing swelling و redness هذول مو دائما نعرفهم bleeding و swelling و redness هم صفات الانفكشنز بس no pain هاي دائما يغلطوكم بيها بالMCQs. طيب إذا أني هاي صار عندي الأعراض كلها والبيشنت ما إجا خلاص دا يعوف دا يهمل الموضوع مال البيري-امبلانتايتس شنو ممكن إنه يصير كcomplications infection أكيد حتنتشر infection أكثر حخسر الإمبلانت implant loss bone destruction. المشكلة إنه أنا مو بس تعرفون الانفكشن بأي مكان من يبقى هو دا ياكل بالبون نفسه. gingival recession السوفت تشو حنخسر لأن البون إحنا أساسا اللي تحته دا نخسره. وفي بعض الأحيان ممكن يصير implant fracture خاصة يصير ويا الإكسسيف لودينج. طيب التريتمنت اوف Peri-Implantitis خاصة إنه هذا الموضوع هواي حيرجعون على البريودونتست. عندك الانيشيال فيز والسيرجيكال والمينتننس مثل التريتمنت بلان العادية اللي احنا نسويها بالبريودنتال ديزيزز. الانيشيال فيز نسوي اوكلوجال ثيرابي لأنه احنا قلنا مو السببين الأساسيات للفيلير هي اما اكسسيف لود أو انفكشن فحتكون توجهات التريتمنت على هذول السببين نشوف شنو اللي مسوي الخلل ونصلحها. فالاوكلوجال ثيرابي ممكن انه ليش دي يصير عندي لودينج لانه الديزاين مال البروستيسز مالتي دا يخلي اللود دا يصير عليها الامبلانتاي هاي ممكن انه اغير بالبروستاتيك ديزاين او improvement in the number and position of the implants يعني تتوزع خاصة إذا عندك edentulous arch لازم تتوزع بصورة استراتيجيك عمود يصير اللودنج متوزع على كل الأطراف أو أسوي بس occlusal adjustment يعني مو إلا أسوي change بالبروستاتيك ديزاين. وإذا عندي السورس وكان infection بدون ما أتدخل surgically أول شي أشيل البلاك اسوي بولشنج. ليش اسوي بولشنج؟ عامل بس اتخلص من الرفنس اللي البلاك تغلغل بيها. وللعلم الادوات مال التريتمنت اوف امبلانتس هي مختلفه عن ادواتنا العاديه ويفضل دائما انه نستخدم نون سكراتشنج انسترومنتس يعني ما اشخط بيها السيرفس مال الامبلانت نفسه. وهواي اكو ادوات تكون بلاستيك بس مو البلاستيك الديسبوزبل غير نوع. واسوي subgingival irrigation with chlorhexidine بالتركيز المستخدمين احنا اساسا ويا اغلب البيشنت اللي هو 0.12%. واستخدم ممكن systemic antimicrobial therapy لانه اغلب السوفت تشو ممكن يكون infected. oral hygiene procedures الليزر ثيرابي. الليزر ثيرابي هنا شو يسوي؟ ما يسوي كاتنج يسوي biomodulation يعني يحفز الانسجه على regeneration ومو شرط دائما نستخدمه. نجي على السيرجيكال تكنيك إذا ما نجحت الانيشيال فيز. Peri-implant resective therapy ممكن أسوي apical displaced flap that includes correcting the horizontal bone loss or reducing the pocket depth and surface polishing which can sometimes be referred to as implantoplasty. هاي شو كنت تروح عليه إذا أنت عندك بعدنا مواصل راديولوسنسي مثلا ما خلك سيرفس كامل او ما خلك اكثر من نص الفيرتيكال دايمنشن مال الامبلانت. فيقول لك اذا انت عندك نص الامبلانت بعدها اوسيو انتجريتد وثابته اتليست نحافظ على الموجود تحت ونصحح البون لوس. او بري امبلانت ريجنراتيف ثيرابي انه اضيف بون واحط الجايدد بون. راح لاحظ هذا مو GTR هذا GBR يعني جايدد بون ريجنريشن بالبون جرافتنج بروسيجرز. ححط بون اضافي حتى البون اللي فقدته. بس هذا شو وقت نسويها؟ انا اسويها من اي المنطقه خليتها تمر بهاي الخطوات شلت السورسز اوف انفكشن
يعني أنا مو أجي رأسا هي المنطقة infected وأضيف لها بون صناعي، ترى ما راح يفرق. أما إذا الإمبلانت هي failed يعني واصلة مرحلة الموبيليتي وباس، لا you have to remove the implant. طيب المينتننس phase اللي هي الريكول أو الفولو اب. After the surgical intervention all patients should be placed on a close recall schedule. Maintenance visits every 3 months are advised as minimum high 3 months. This allows for monitoring of the plaque levels and the soft tissue inflammation and any change in the level of the bone. يعني أنا إذا خلي المرحلة تتقدم 6 أشهر أو سنة قد يكون البون لو وصل إلى مرحلة غير قابلة للإصلاح. examination والevaluation دائما شلون تسوي بالإندسيز وبالبروبينج. So the status of the peri-implant soft tissue اللي هي الميكوزا أو الجنجفة قد تكون whether it is healthy or inflamed. دائما Peri-Implant soft tissue ترى هو مو جنجفة حقيقية، بس حاط لكم بين قوسين جنجفة يعني حتى يفهمكم إنه هي هذا السوفت تيشو المحيط بالإمبلانت مثل الجنجفة، بس هو مو جنجفة حقيقية، إنه هذا سطح مصنع. البلاك والكالكولس accumulation بالبلاك اندكس. الويدث اوف ذا اتاج جنجفة إذا فقدت حتى around the natural tooth حيبقى tooth في حالة inflammation. الويدث اوف اتاج جنجفة ينقاس من الماجمات جنجفة إلى حد الميوكو جنجفال جنكشن. The probing pocket depth البري إمبلانت probing depth الطبيعي 3 إلى 4. هذا surrounding the implant و surrounding the natural tooth قلنا من نص مليم إلى ممكن يتحمل 2 أو 2.5 أو حتى ما يوصل 3. The sulcus bleeding index preferred by inserting the periodontal probe inside the pocket and move it from medial to distal side gently, waiting for 30 seconds. Then bleeding provoking could indicate the presence of inflammation. دائما كل bleeding on probing تنتظرون نص دقيقة حتى من تسووه على الأشخاص والناس الطبيعيين بدون implant، لأنه خلال نص دقيقة ممكن حنشوف البليدنج visible بالنسبة لنا. من يقول لك حركة ميجا إلى ديستا يعني مو تحركون السيرفس كله وتقطعون كل الفايبرز، وإنما قصده على كيف كل سيرفس من تسوي له probing تتحرك بحركة نقطية من سيرفس إلى سيرفس عمود نشوف إذا أكو bleeding ظاهر. The rate of the sulcus fluid flow يعني gingival crevicular fluid which is done by using the intracrevicular method by inserting the absorbing filter paper inside the pocket and leaving it for about 30 seconds to evaluate the rate of the gingival crevicular fluid. طبعا هذا الشيء ما يتسوى دائما كلينيكال، لأنه الجنجيفال crevicular fluid الفلو مالته يتأثر بهواية فاكتورز من ضمنها السموكينج على سبيل المثال، أو حتى الدراكس اللي ممكن ياخذها البيشنت. فهنا معتمدين على الريت مال السلكس فلويد. هذا الجنجيفال كريفيكولار فلويد المحيط بالأسنان يكثر إفرازه من يصير عندنا حالة التهاب، فإذا كان إفرازه جدا زايد ممكن يكون مؤشر على الالتهاب. ولكن للعلم حتى موجود عندكم محاضرة الجنجيفال كريفيكولار فلويد مرات يزداد إفرازه حتى في حالات الهيلينج والريجنريشن، فكلينيكالي مو كل شوية نستخدمه، بس هو مذكور. تعتمدون على النقاط اللي قبله أكثر للإيفالويشن مال الحالة. Also the instruction should be given to the patient to always keep good oral hygiene. كل patient حتى تحافظ أنت على أسنان سواء كانت natural سواء عندك restorations سواء implants، لازم تسوي له دائما instructions على good oral hygiene. مو بس good oral hygiene إنه نقول له فرج وروح، إحنا لازم ننصحه مثلا شنو الحالة اللي عنده، شنو اللي ينفعه من الأورال hygiene لازم يستخدمه، سواء interdental brushes, flossing, super flossing. You have to give the appropriate advice for the appropriate patient. Now we are done for this lecture. أتمنى أنه المعلومات تكونوا استفاديتوا منها. إذا عندكم أي تساؤل إن شاء الله نكون available. يوم الجمعة نستقبل أي أسئلة عندكم بما يخص هالموضوع هذا، والهوم ورك إن شاء الله تكونون صار هسه أبسط بالنسبة لكم الحل مالته، لأن هو عبارة عن differences between the soft tissue surrounding the implant and those surrounding the natural teeth. ودمتم بخير.